مرة عشيتك على حسابي؟ كم مرة اشتريتك باكيت على حسابي؟ شو يصير لك اني؟ زبونه. عافية. جيح معي. بالعافية. حق الله لقاء كنش عندك هنا. حبيبي عدنان، والله عاد ادور على الدشداش، اريد ابو دشاديش زين، قالوا بالدواسة خوش دشاديش. جينا نشرب شاي ما خال بجاري. جابوا هذولا. والله جابوا. يابا السلام عليكم. السلام عليكم. آه، أبو جنة. والله جابكم. شوف اخويا. شو اسوي انا؟ اخويا من بداية الدواسه لنهايته بس ادحق على المطاعم والشهب اللحم من العيد ما مر لي اللحم. ولا الله جابك والهوى دعبلك. جاي شو الوقت؟ انت بالوقت الضايع جيت. العصايص مال البطن كلها قاعد توسوس من الجوع، ادحق على السقال، ادحق على شو اسمه الوليد، اقول وين القي ابونا؟ سبحان الله. والله دحق. رب صدفة. افلاس دينار ماكو بجيبي. لا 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 دينار لا. ماكو بجيبي. قول يا الله، قول يا الله. اخذكم هسه ما اطعمكم سمك بالمطعم. ما اريد تضيعنا بالطريق. مشتهي العصاعيص بالله. دينار ماكو بجيبي. هسه ماكو. ربع يا دينار با، ماكو قول يا الله، بجيبي. قول يا الله. يا الله. ماكو والله معودين. بالسيارة اكو. بالسيارة. انت تخلي بالسيارة ما تخلي يلا. بجيبك. اكو ابو تشريف ها وقليه وعصاعيص رقم واحد بالموصل، قم تجربوه. يلا قوم. نودي عليه. من هسه قبل ما يسقونا معون واحد. يابا نحن نقول له بس نضوق، نحن ما جوعانين. ما جوعانين. ذبحتنا ذبح بالفلافل الله وكيل، تخيل بس هم نقشعوا للحم. يم تشريب ابو رحمة اليوم نتحاها. يلا. يلا. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. شلونك ياب؟ الف هلا، الف هلا. بجل معون خالوه. على حسابي. لا تعيش، تسلم، الله يرحم والديك. هذا تشريب احمر لحم غنم. إيه، وين العصاعيص؟ هاي العصاعيص، هاي ما العصاعيص. زين عليهم، لا تشوفهم حج الله يخليك. لا بس يشيل. هاي العصاعيص. بجي شوف، بجي شوف. شوفوا. وعندي بعد قليه، هاي القليه المصلاويه. انت ايش قاعد تاكل؟ انا عصاعيص وحقيقة. عيش ولا خليه يعمل لنا معون بس. بس ما هو واحد. يا جماعة ما ينطي هذا. لا يا عم. والله ما يطعم غير بس ما هو احد ولا معون واحد. هاي الكرسه السادسة تكفيكم وتزيد. ثم لا ولا ثم. لا اخوي، لا بلا تمن، لان ابي خلينا تمن بيضيع اللحم. ما ظل مجال للحم، لا خلص. هذا ابو جنة من يطيح له؟ والله. من يطيح له؟ شربه زين عمو، شربه حتى يغزر، حتى يغزر. يلا عمو ابو 3.5 ما قاعد يلبوا الكلام مريود. يعني ما تريدون لحم؟ إيه، اذا خلت لنا لحمه هاي صغيرة خلف الله عليك. والله تؤمرني. الله يعزك. هاي لمن. هاي الحجي. هاي لمن. هذا كرم يضحك عليه تخلص. إيه، هاي. اي هذا. ترى والله اكثر من 3.5 ما انطي، لا تقول ما قال، هاي رجعها ما اريدها. ايه هاي هذا من 7 سوا. قال لي باكل لحم؟ لا يا يلا خليه يحط لنا مع القليه ونحط فيها لحم. يا مرحبا، بس خاطر. يعني ابو ليش قد اخويا؟ 3.5. وي جارينا انت خلي شو عليك؟ طماطه، خلي طماطه. صار. جارينا جارينا. شلون يسموا المعود عليه يبين ابو 15، والله العظيم يبين ابو 15. كثر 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 بهذا النوم بصره. كفي كفي يلا. كثر بالنوم بصره. لا لا، بصل بصل بصل، هاي بصل. بصل هاي. قول لي جد الله جابكم. قال يابا والله لحم. الله يحبنا. اي والله. الله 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 يحبنا. يرحم والديك، كفي تعالوا. لحمه لمن. تعال الساعة. ابو جوخ، ابو جوخ، ابو جوخ. الله يرحم والديك. لا تاكل. لا تجي. كرام بلا سباق، الله يحفظك. عليكم الله، بس ما حد يدور مغالب مع الله. ايه صح. كل من ياكل، كل من ياكل على قده. هسه بس زعوفني. دقيقة واحدة. ايش تعمل؟ صلي على محمد. ايش اللهم صل على اللحم جيب هذا. يا ابو عمو يصير تعطينا معهم وش دقيقة. بس دقيقة. ما انتوا عادنا ما ندور مغالب. ايش ايش نعم؟ ازاي يا اخويا، خلي يشرب لنا هذا. شرب لنا هذا يرحم اهلك. اخاف ما يقبل. يقبل، بس شربوا، بس ماي، بس ماي، بس ماي خال. الحماية وين بس صار؟ تصبر يا اخوي، الله يرحم امك وابوك. هسه غير جيبه من الله، خاطر الله، خاطر الله، ها بالعافية كلوا. هسه اللحمة هاي يريد. معونية صارت هسه. ذكر يا عمو، ذكر، موجودة جوا. معونين ها. معونين، بس خبز هسه جبت له وهسه بكم. تدرون هذا الماعون؟ يلا. هذا خلينا لي، خلينا لي، يعني هون جيبه. خاطر الله. والله عيب، ثلاثتنا على 3:30. لا يا محمد، لا تقطع سبيل المعروف. عليك الله ومحمد رسول الله، احكي الصراحه، عاد تعرفوا كم مرة غديتك على حسابي؟ كم مرة عشيتك على حسابي؟ كم مرة اشتريتك باكيت على حسابي؟ كم مرة شربتك شاي على حسابي؟ كل ما تذكرها؟ انت ذاك اليوم ما غديتك وريقتك على حسابي؟ بلى والله. الله عليك. اي والله. ليش ما تذكرون؟ كل قاعدة نسولف بيه. ايه، وين ما نروح نصير اصدقائك يعني. لا. 24 ساعة لا. وياك. لا لا، زين انا لو ما زين. مو اللي يقول انت ما زين. ها. إيه. شو يصير لك اني؟ صابونه. عافيه. اصير خويك لو ما يصير. شربوا لي شاي وشربوا لي باكيت. ولا شنو وده هذا؟ فكر. مو ساحل ما والله طيب. يا طيب، بس ما يجي قدام في العالم. حماية. بالعافيه. لا حول الله، لا خلاها لي حماية. والله برمضان اعطاني سمكه. جبنا خبزه يابسة ما يحاول يصير يمشي معانا ويروح ويجي معانا. الله يخليني اصير صديق، وتعرف ليش؟ ويوميا ملابسي وهدومي. ولا أكل، أكل، أكل. واكل وشرب كلها 24 ساعة على حسابي. عاد جيب لنا خبزه، خلي نمسحه هذا. افضل بينا ابو عمر، والله يصير خوينا، بس ما يقبل يصير خوينا. لا يصير، يصير، انت ما تزعل، لا 24 ساعة اكل اكل اكل، ينهزم.